السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ مرحبا بكم في قناة ام انتصار. نشارك معكم هاد الشلاضه اللي غترافق داك السردين اللي درت معكم. درت لي فيديو بوحدو سردين، وهاد الشلاضه اللي غترافق هذاك السردين درت له سميتو فيديو بوحدو. كنديروا الخس كما هكا، كنغسلوه مزيان وبالخل وكنستفوه في شي طبسيل هكا، وكنديروا معاه كنديروا بطاطا. هذه البطاطا عندي مسلوقه، كنديرها صاينه بحال هكا. كندير خيزو ها هو مسلوق، كندير الباربه مسلوقة وكندير المايونيز. هاد البطاطا كنشدها كنحكها حكاكه غليظه، كنديرها كاملة على الطبسيل، تنبقى نحكها نحكها، البطاطا كاملة تتحك كاملة. هاد البطاطا كاملة يعني كندير شي كمية شوية دايرة، الا كانت عندي كثيرة كندير شوية المايونيز وندير واحد شوية د المليحه باش ما تجيناش السوسه. كنبقاو هكا نحكو باش يجينا داك الخص كامل عامر، لحقاش ملي كنبقاو ناكلو كنهزو الخصه عامرة تنبداو ناكلو في هاد الشلاضه. البنات كتجي ما شاء الله، كتجي زوينة. ما عنديش هذيك القرعة الاخرى اللي كتكون هكايا مثقوبه، انا خديت غير قرعه وكنتقبو كنديرها. نتوما يا شوفوا كيفاش ندير لهاد المايونيز. وغنعاود نحك ثاني البطاطا وكندير واحد شوية رشيشه المليحه، ندير رشيشه المليحه باش تجيكم بنينه. نعاود نبقى نحك في البطاطا، نبقى هكا حتى نكمل الكمية ديال البطاطا كاملة. ملي غندير ثاني واحد شوية غندير خطيط ديال المايونيز عاوتاني، ومن بعد عاد باش ندير نحك عليها خيزو. كتجي منظر والبنه ما نقول لكمش كيفاش كتجي هاد الشلاضه. انا بعدا كتعجبني بزاف، حتى ولادي كتحمق. مثل الطابق ديال البطاطا، شوفوا كي جا تبارك الله ما شاء الله. انا دابا غندير خيزو، غندير الطبق ديال خيزو. دابا حاولوا معاهم ما يديروش لنا الطريفات الغلاط، تجي كلها محكوكه. هكا تنكملو كامل عاوتاني خيزو، وكنديرو ثاني خطيطات ديال المايونيز باش ما يجيناش مسوس، يجينا كداسي باش كيجينا زوين. بقاو معايا حتى نكمل خيزو. دابا ودرت المايونيز، غندير دابا الباربه. وملي غنكمل الباربه ان شاء الله غندير ثاني خطيطات ديال المايونيز، وغنسلق جوج بيضات. دابا ملي كنكملوا هادشي كندخلوها للثلاجه باش تبرد، وتا الاخر نزوقو البيض حتى هو تنحكوه بحال هكايا. كنغسلوا هاد الحكاكه اللي درنا بها الباربه باش ما يحمرش لينا داك البيض، باش يجينا الابيض من الفوق ديال البيض مزوق. ونغسلوها من هاد الباربه ونحكو ثاني البيض. هذاك هو الشكل النهائي ان شاء الله، انا غنوريه لكم ان شاء الله. بقاو معايا. نكمل عاوتاني الباربه، غندير البيض كما قلت لكم. تبارك الله كتجي بحال شي طابله، تجي زوينة منظر شكلا، وتا اللذة كتجي بنينه بداك المايونيز وداك. بقاو معايا ان شاء الله. غنديرو دابا غنديرو البيض مسلوق، نحكوه بالحكاكه الغليظة. ها هو الشكل النهائي ديال هاد الشليضه هادي، ما شاء الله كتجي زوينة، راه بنينه بزاف البنات. وما تنساونيش تجيو commentaire وشي تعليق زوين باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. جربوها وشي تعليق وشي commentaire وجاوبوني كي جاتكم، ما تنساوش تجربوها. وشكرا والسلام عليكم، شكرا على المتابعة ديالكم والدعوات ديالكم، الله يخليكم عليا.